السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للمستعملين الجدد ديال l'application ديال تاجر برو، أول مرة كتدخل المتصفح ديالك، دخل ال site web tajirpro.ma. هنا كتلقى ال bouton ديال دخل التطبيق، كتكليكي عليه. فاش كتدخل لهنا راه كتدخل المعلومات اللي كيعطيها لك الوكيل ديالنا. أول حاجة كتبدا هي سمية فضاء العمل، مثلا هنا في العديد اسم المستعمل مثلا محمد، وكذلك كلمة السر اللي كيعطيها لك الوكيل. فاش كتدخل اول حاجة كديرها هي كتبدل ال mot de passe ديالك باش يكون عندك mot de passe خاص بك. كتدخل هنايا ال mot de passe القديم اللي عطاها لك الوكيل، وهنا كتدخل ال mot de passe الجديد، وكتعاود تدخل ال mot de passe الجديد باش تاكدو عاوتاني. وهنا كتكون دخلتي ودزتي من اول مرحلة.